السلام عليكم خوتي خواتاتي، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. اليوم عزيزه المزابيه جات وجابت لكم معاها واحد الوصفه باش تشاركها معكم. هاد الوصفه خوتي خواتاتي كتصلح للصدر اللي كيضربوا البرد وكيعمروا القصبات الهوائيه، كتولي حاشاكم وشرف الله قدركم تنخيمه خضراء البلغم. هاد الوصفه كطرد وكتخرجوا من القصبات الهوائيه. باش ما نطولش عليكم خوتي خواتاتي، هاد الوصفه كتكون من بصله متوسطه الحجم، يستحسن انها تكون حمراء، انا ما متوفراش عندي. كنحكوها في حكاكه رقيقه، ما كناخذوش غير الماء، كناخذو حتى البصله والماء ديالها، ولكن تحك في حكاكه رقيقه. وكنحتاجو خوتي خواتاتي ملعقه صغيره ديال الكركم مطحون، وكنحتاجو ملعقه صغيره ديال الزنجبيل سكنجبير عرق يكون كارم ولكن مطحون، كنديروهم هنايا مع هاد البصله المحكوكه. وكنحتاجو الجوج معالق ديال زيت الزيتون، وكرر واعيد 2 معالق ديال زيت الزيتون. وكنخلطوا كاع المكونات وكناكلوا معلقه في الصباح ومعلقه في الغداء ومعلقه مع العشاء. يستحسن انكم تاكلوهم قبل من الماكله الا قدرتوا.